ولا حجره داكشي. والله ما بغى يهبط. ها انت، والله العظيم، شوف شوف معايا هادشي. ها هذه créatine، OK. واش الدراري وبنات، السلام عليكم، وكنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. المهم، الفيديو ديال اليوم الدراري هو الفيديو اللي جينا نهضروا على مكملات غذائيه. لا انت ولا انت اللي كيشربوا المكمل الغذائي، يعني حبس منه، حيتاش غتضر الصحة ديالك، يعني ما غينفعك في والو الدراري، اقسم لك بالله ما غينفعك حتى في شي حاجه. المهم، تقدر تاكل النسبة ديال، تقدر ديك فلوس اللي غتاخذ بها مكمل غذائي تقدر تاخذها دجاج، تقدر تاخذها يعني فواكه جافه. يعني كاينين بزاف الحوايج اللي فيهم نسبه ديال البروتين عاليه. ما كاينلاش تشري مكمل غذائي، يعني حيتاش ما غينفعك في والو. ومكمل غذائي الا شريتيه غتحبس واحد المدة ديال 2 سيمانات، 3 سيمانات، الجسم ديالك غيهبط، يعني ما غيبقاش كما هو، ولا تقدر ما تعرف يعني الله يحفظ، تقدر توقع لك اي حاجه، غير تمرض غير 2 سيمانات ولا 3 سيمانات، غتنوض غتشوف راسك في المرايه، يعني ما غيبقاش الجسم ديالك كما كان. وتا ملي غتمشي la salle، يعني ما غتبقاش عندك ديك القوة اللي كنتي كتهز بها، النسبة ديال الثقل اللي كنتي كتهز، يعني ما غتقدرش ما تقدرش تهزها. يعني خاصك تعاود، مثلا نقولوا خاصك تعاود démarrer من جديد، OK، عاد غتولي تهز هذيك النسبة اللي كنتي كتهز. الا كان هكا بلاش. البروتين حبسته في شهر 11 ديال 2022. المهم، عندي هنايا يعني حبست كاع المكملات الغذائيه، واليوم غتشوفوا معايا بعينكم باللي هادشي هذا غيتلاح في الزبل، حاشاكم الدراري. يعني هادشي هذا ما غينفعكم في والو. يعني شحال نقولوا هذا شحال فيه ديال، فيه 24 غرام، يعني 24 غرام ديال البروتين. يعني ما غي يعني الا كليتي الدجاج، يعني ديك فلوس اللي غتشري هذا كيدير 16000، يعني 80 اورو. الا ديك 80 اورو ولا ديك 16000 شريتيها، مثلا نقولوا شريتيها كاملة دجاج، يعني تشري كفته، تشري دجاج، مثلا نقولوا تشري بزاف، OK، ديك 16000 غتقضي لك بزاف وغتطلع نقي، يعني ما غتطلعش مثلا نقولوا يعني ما تشوفش بنادم كبير وعريض، هذاك الشيء ما يخدعكش. يعني انت لا ترينيتي ونظمتي الماكلة ديالك، كليتي اربعة الماكلات ولا خمسة في النهار، هذاك هو الافضل، يعني بلا ما تشري هادشي هذا. ولا انت ولا انت، يعني شو من انت ولا انت، في هذا الفيديو هذا جيت يعني نقول لكم هادشي خطورة على الجسم ديالكم، وغتشوفوا معايا بعينكم باللي هادشي هذا غيمشي في الزبل ان شاء الله. وعندنا pre-workout. يعني pre-workout شنو اللي فيه اكثر؟ يعني النسبة اللي فيه، يعني فيه كافيينه، فيه 175 غرام ديال الكافيينه. يعني انت الا كان عندك الوقت ونضتي مع الصباح وشربتي قهوة كحلة ديالك وكليتي معها شوية ديال الشوكولاط ومشيتي تريني، غتمشي عندك واحد القوة خيالية وداك طبيعي، يعني ماشي بحال هادشي هذا كامل غبرة. يعني هادشي هذا كامل اللي كتشوفوا فيه، الا شربتيه وما شربتيش الماء بزاف، يعني يقدر يوقع لك اي مشكل. يعني الكرياتين كتعاونك، كتعاون ال muscle يكبر. النصيحه، بغيتي تشربها، نصيحة لوجه الله، شرب الماء بزاف، حيت الا ما شربتيش الماء بزاف، OK، الماء، الا ما شربتيش الماء بزاف، يعني تقدر يوقع لك اي مشكل في الريه ولا في الكلاوي ديالك، OK. ولكن نصيحة لوجه الله، هادشي هذا الدراري ما تشربوش، دراري وبنات ما تشربوش هادشي، يعني ضياع الفلوس، كتخرج على الصحة ديالك، حيت هادشي هذا يعني انت تشربه وغتبقى طالع، يعني غتبقى طالع وهو هذاك طلع عندك فورمه، ولكن غيوقع لك شي مشكل ولا غتمرض، غتحبس، غتهبط. يعني ملي غتشوف راسك في المراية ما غتبقاش عندك مثلا نقولوا ما تبقاش عندك الكانه تمشي تريني في la salle، ما غتبقاش عندك الكانه حيت الجسم ديالك غيهبط، OK. ما بغيتش نطول عليكم الدراري، حبس هادشي حبسو، يعني كتضيع الفلوس ديالك. احسن هي تريني normal، تريني عادي، تاكل الماكلة ديالك نقيه، الدجاج، الكفته، الفواكه الجافه، الخضر، يعني خصك غير تنظم، مكرونه، باستا، يعني خصك غير تنظم الماكلة ديالك وغتطلع عندك فورمه مزيانه، اقسم لك بالله غتطلع عندك واحد الفورمة مزيانه. يعني هادشي هذا ملي كتشربو يعني كتطلع كتوصل لواحد ال niveau، خاصك عاوتاني دير ريجيم، ولا ما كنتيش كتعرف الريجيم غتخربق الجسم ديالك. يعني خصك دير ريجيم عاوتاني باش كتحيد ديك الشحمه وكتحيد الروينه والروينه والروينه، الدجاج والكفته والفواكه الجافه والخضر، وترينيتي عادي بلا مكملات، ما غتحتاج دير ريجيم، يعني ما غتحتاج حيت غتطلع صافي ونقي، OK. وهادشي اللي كاين الدراري. لا عجبك الفيديو partager مع صحابك الدراري باش هما يستافدوا من هذا الفيديو، وخليكم معايا باللي غتشوفوا هادشي هذا كامل. عندي الميكا هنايا الدراري ديال الزبل حاشاكم، وغتشوفوا داكشي كامل معايا باللي هادشي هذا ما صالحش. OK ما صالحش، يعني كنضيعوا غير الفلوس ديالنا كما كتشوفوا معايا الدراري. وهادشي كامل غبرة. شوف ملي شوف هادشي هذا كيولى، شوفوا هادشي هذا كيولى بقوش ما كنشربوش، يعني ما بقيتش. شوف هادشي هذا، غير قولوا لي هادشي هذا خليكم الله، هادشي هذا ما غيصلحش لكم الدراري. نصيحة لوجه الله، يعني غتضيع الفلوس ديالك، غتضيع الصحة ديالك. نصيحة الا بغيتي تشرب هادشي هذا، شوف غير الفيديوهات ديال الناس اللي كيكومبيتيو، يعني كيديروا compétition، شوف فاش كيشرفوا كيفاش كيولي اللحم ديالهم. OK يعني من تمايا خاصك تاخذ واحد النقطة، يعني خاصك تاخذ نصيحة غير من داك الشيء ديالهم. OK يعني الا كنتي كتشرب هادشي هذا، ملي غتكبر اللحم ديالك كيترخف صافي، كتوصل لواحد السن اللحم ديالك كيهبط، يعني صافي كتولي عندك الشحمه. ولكن الا طلعتي نقي واخا تضرب 60 عام غيبقى الجسم ديالك وهو هذاك. المهم خليكم معايا نتوما كتشوفوا الدراري ولا حجره داكشي والله ما بغى يهبط. ها انت والله العظيم شوف معايا هادشي هذا، هادي كرياتين. OK نصيحة لوجه الله الدراري، اللي شاف هاد الفيديو هذا يبارطاجيه، يعني شوف هادشي هذا كيفاش كيولد، ما تشربوش هادشي هذا. OK الدراري نصيحة لوجه الله، partager الفيديو باش يوصل للناس. يعني تريني عادي وكل عادي، ما يغركش والله العظيم ما يغركش تشوف الجسم كبير، ولا تقدر تلقى بنادم رقيق ومتراسي وعنده القوة احسن من الاخر اللي كتشوفوا عليه. OK يعني هادشي هذا كينقص حتى في المناعة ديال الذكور. خليكم معايا نشوف كما كتشوفوا. نصيحة لوجه الله كما كتشوفوا معايا، نصيحة لوجه الله. OK خليكم معايا، بارطاجيو هاد الفيديو الدراري باش يوصل للناس، الناس اللي كيغروهم الفورمات، كتلقى بنادم الجسم ديالو كبير كما كتشوفوا معايا. هادشي كامل شو هادشي هذا راه حجره، شو هادشي كامل غيمشي للزبل. انا هاد الفيديو هادشي هذا حبستو في شهر 12 ديال العام اللي فات، يعني مبقيتش كنشربو حيتاش كنت حبستو وضعافيت بزاف، يعني ما كاينلاش نعاود نديماري عاوتاني من جديد ونتقاتل وننظم الماكلة ديالي وصافي. يعني غننظم الماكلة ديالي وغنتريني عادي، واخا نحبس حتى شهر، واخا نحبس حتى 5 شهور 7 شهور، غيبقى الجسم ديالي كما هو. وكما قلت لكم الدراري، عجبكم الفيديو بارطاجيوه الدراري، خليو الراي ديالكم في commentaire، ولا بغيتو تعرفوا شي حاجة دوزوا عندي الانستغرام مرحبا بكم، ولا خليوها لي في commentaire. وهادشي اللي كاين الدراري.